شنو فرح؟ هاي وين لعد؟ وين الريزو والبسكت وهاي سوالف الريزو والباجة والثريد؟ شو قايمة كلها سلق. مو اليوم مريضين. مريضين؟ مريضين اني. انت هم مريضة؟ إيه. حاليا مريضين، بعد ماكو ثريد ومو زين عليك الحلويات ومو زين عليك البسكت والنستله، كله سلق. هسه الدكتور ايش قال لك؟ كلها سلق. سلق وخضره. okay؟ يعني اليوم عشانه سلق، بوتيتا سلق وبيض سلق وخضره. هذا شو اسمه هذا؟ هذا؟ ايه. لا. وهاي شو اسمها؟ هاي شو اسمه؟ بطل. هاي شو اسمها؟ ايه؟ ايه. بطل سلق. بيضة سلق. وهاي شنو؟ ايه؟ ايه. تاتا. بوتيتا سلق. وهاي شنو؟ طماطم. طماطم. وهاي من هي؟ بنونة. من حبيبي؟ اني. من قلبي؟ بابا. من حبيبي؟ بابا. بس قولي من حبيبي؟ بابا بابا. ماما ماما. بابا. الكفشه هاي شنو الكفشه؟ بابا بابا. ماما حبابة وانت هم حبابة. انا لا لا. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. يلا اكلوا بيت سلق، لا مو زين عليكم التشريب والثريد والاندومو بالليل. اكلوا بيت سلق، بوتيتا سلق وخضره، خضرة وطماطه، ترى كل شيء بيه تشريب، بيه دهن وبيه شو اسمه مو زين. فدوى قلبكم، مو زين على جهالكم، مو زين عليكم بعد بالمستقبل. البيض السلق زين، الطماطة السلق زينة، خاصة بالليل لان انت راح تنام. بابا. مو صح فروحة؟ مو صح بنونة؟ إيه. عافية. قول لهم bye bye بنونة، سوي لهم bye bye. bye bye. bye bye، سوي لهم bye bye. bye bye.